السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم آية من تيم ايزي از بوسيبل، وان شاء الله نشرح النهارده محاضرة السنورينج والابستراكتيف سليب ابنيا. المحاضرة دي ان شاء الله تكون بسيطة وسهلة ومفيش فيها اي حاجة وهتعدي على طول ان شاء الله، ورب تفهموها. ومعلش بقى على الخط، بس اول مرة اشرح واول مرة اسجل اصلا في تيم ايزي، وانا مبسوطة جدا ان انا انضميت معاهم، وان شاء الله تبسطوا يعني ايه من الشرح. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. في معلومة بس عايزة أقولها، اللي هي الجزء الأول ده فيه معلومتين بس اللي اتقالوا بس. الماسل تون وإيه وظيفة الفرنجل ماسل تون. الماسل تون ده بيحافظ على الشكل والوظيفة، فمن ضمن الماسل تون الفرنجل ماسل تون. الفرنجل ماسل تون ده بيحافظ على إيه؟ بيحافظ على بيحافظ على إن هو يعمل أوفركم للإيه؟ للنيجاتيف بريشر ديورنج ريسبيريشن، عشان ما يحصلش كولابس لليوم للفرنكس. ماشي، فالتون ده مهم جدا. ماشي، فما بيبانش الا لما يحصل عندنا مشكله عمليه التون ده، في مثلا في سنورينج او في obstructive سليب ابنيا او في مشاكل كتيره. فقلنا كمان عندنا during السليب بيحصل عندنا هايبوتونيا في حاجات في كل مصل، من ضمنهم الفرنجال ماسل تون. فبيقل الماسل تون، فبيقل بقى ايه، بيحصل عندنا نرف لليوم بس ستيل بيتنت. ماشي، دي بس اللي عايزين نعرفه. نروح بقى على السنور. السنور ده عباره عن ايه؟ قلنا عندنا عباره عن noisy breathing during sleep. ده عباره عن respiratory sound بيحصل نتيجه مشكله. من المشكله دي ممكن تكون عندنا ايه؟ ممكن مشكله مثلا تكون narrowing في النيزل كافيتي، او ممكن مشكله مثلا تكون في الفرنجال كافيتي. في النيزل كافيتي اللي هو bilateral nasal obstruction، احنا عارفينها واخدينها قبل كده. احنا عندنا bilateral nasal obstruction بتقفل الايه، بتقفل الاير، فبيحصل عندنا مشاكل يعني من ضمنهم السنورك. ممكن مثلا الفرنجي اللي هو ممكن توصل عندنا في النيزوفارنكس، اللي هو اهم حاجه في النيزوفارنكس هي الادينويد، او ممكن مثلا يبقى تيوم في اوبستراكشن في البلد. دندن سورت بلد، دندن معناها مرخي. احنا قلنا هيحصل عندنا هايبوتونيا، فمن الحاجات اللي هيحصل لها عندنا هايبوتونيا اللي هي السوفت بلد واللاترال فرنجال وول. ماشي، في السوفت بلد واللاترال فرنجال وول. فالليمت بقى الانسبيريشن الريدندنت تيشو ديت، او ريدندنت سوفت بلد واللاترال وول فرنجال وول بيخبطوا، بيحصل عندنا في ايه، بيعملوا فيبريت في السراوند اللي حواليها، وهو بقى بيتحركوا كده بيعملوا الصوت بقى اللي هو اسمه سنورينج. ماشي. بعدين قلنا ايه؟ قلنا البلد اللي هو عباره عن سوفت بلد واللاترال فرنجال وول، من ضمنها البلاتاين تونسل. حصل لها هايبر تروفايل البلاتاين تونسل، فتعمل عندنا بقى ايه؟ تعمل عندنا obstruction. التانج يا اما التانج يبقى لارج، يا اما التانج يبقى نورمال، بس مشكله في الحاجات المنطقه الموجود فيها. لارج، التانج يبقى لارج فيرجع لورا فيعمل اوبستراكشن. ماشي. التانج بقى نورمال، بس المكان اللي موجود فيه اللي هو ايه، نورمال، اللي هو مثلا المندبل ممكن مثلا تكون راجعه لورا شبه هنا كده، فهي اسمها ريتراكتد ماندبل. المندبل بقى بيكون واخد معاه ايه، التانج، فالتانج يعمل اوبستراكشن الايروي. ماشي. او مثلا التانج اللي في عندنا مايكرو جناتيا يعني اللي هو المندبل بتاعه صغير، فبرضه ياخد برضه الايه، التانج بقى مش عارف ياخد المساحه بتاعته فيرجع لورا فيعمل برضه اوبستراكشن. ماشي كده. قلنا الاسباب بتاعته بيحصل ازاي بقى. قلنا حصل عندنا اوبستراكشن سوبر لانجيال اوبستراكشن فوق في مستوى اللانكس، هنلاقي ايه، هيعمل بقى نيجاتيف بريشر في الاوروفانكس يعمل انسبيريشن. فالاوروفانكس ده مفيش تون يتغلب عليها او هايبوتونيا، فيحصل بقى باورشلي كولابس ويعمل فايبريشن للسوفت بلد واللاترال فرنجال وول وسبيس اوف ذا تانج، فيعمل نوز ايه، ريد. يبقى عندنا في اوبستراكشن وفي كمان عندنا هايبوتونيا. فالنيجاتيف بريشر بقى تونيك ريسبيريشن بيعمل باورشلي كولابس. باورشلي كولابس ده يبان ان هو بيحصل عندنا فايبريت بقى للايه، ريدندنت تيشو شبه السوفت بلد واللاترال فرنجال وول. ماشي، السوفت بلد واللاترال فرنجال وول، فيعملوا عندنا ايه اللي هو نوز ساوند اللي هو السنورينج. ماشي. تاني حاجه بقى كده خلاص الباثوجينيسيس، قلنا كده خلاص السنورينج كلها اصلا. وقلنا السنورينج ده اهم حاجه نعرفها ان هي ايه الاسباب بتاعتها، وان هو بيحصل نتيجه اوبستراكشن يا اما في النوز يا اما في الفرنكس يا اما عن طريق ايه، التانج. والباثوجينيسيس بتاعها ان هو حصل اوبستراكشن وهايبوتونيا، حصل باورشلي كولابس. ماشي، فحصل فايبريت بقى الايه، سوفت بلد واللاترال فرنجال وول والبيس اوف ذا تانج، فعمل عندنا السنورينج ده.
واهم كمان من السنورنج اللي هو الاوبستراكتيف سليب ابنيا. الاوبستراكتيف سليب ابني ده فيتال اصلا، يعني ممكن يعمل صدمه جسم، هنعرفه دلوقتي ازاي. فده عباره عن، بيقول لك بقى ايه، ان هو عباره عن كيديشن اوف ريسبيريشن، يعني توقف في التنفس during the sleep more than 10 seconds or 5 or more apnea attack per 1 hour sleep. apnea اللي هي 5 or more apnea attack per hour sleep ده اسمها apnea index او sleep apnea index. ده الابنيا اندكس اصلا بتساوي ايه؟ بتساوي الاتاك على بير اور. يبقى الاتاك بير الاتاك بير اور. فهو يا اما اعرف ان هو الكيديشن اوف ريسبيريشن قعد اكتر من 10 ثواني، او الابنيا اتاك او الابنيا اندكس قعد يعني بيساوي كام؟ بيساوي 5 or more than ابنيا اتاك بير اور. ماشي. الايتيولوجي اكيد شبه السنورنج، بل اصلا الاوبستراكتيف بتبقى اصعب. الباثوجينيس بقى هي برضه شبه السنورنج، حصل برضه عندنا اوبستراكشن في السوبر لارنجال اوبستراكشن، عمل برضه عندنا نيجاتيف بريشر، وفي عندنا هايبوتونيا، وفي كمان عندنا زياده عنها ان هو حصل عندنا اوبستراكشن للريسبيريشن مده كبيره. فعمل ايه بقى؟ عمل بقى كومبليت كولابس. كومبليت كولابس دي مهمه دي بقى. عمل كومبليت كولابس. الكومبليت كولابس ده عمل ايه؟ عمل ابنيا. الابنيا ديت اللي هي عملت هايبوكسيا، اللي هو قليل O2 وزودت السي O2. فزيادة السي او 2 هيروح بقى يدخل على السي ان اس يصحصحه، هيقول له روح للريسبيراتوري سنتر، هيقول له يعمل ايه؟ اصحى، انت لازم تصحى دلوقتي والا هنموت. يروح بقى يصحى الريسبيراتوري سنتر ويحاول بقى يعمل اراوزل للبيشنت، فالبيشنت يحصل اراوزل للبيشنت، ويعمل بقى ريتيرن الماسل تون، والفانكس بقى تبقى بيتنت، والسايكل بقى تتعاد بقى ان هو خلاص بقى ارتاح، ينام بقى. انا هنام بقى ان شاء الله خلاص مش هرجع تاني كده. ينام، يدخل تاني في السايكل، يصحى، بعدين ينام كده، السايكل بقى تتعاد كل شويه. ماشي. دي الباثوجينيسيس. الكلينيكال بيكتشر هيجيلنا ازاي؟ مين اللي بيشتكي اصلا؟ يا اما البيشنت، يا اما الشريك بتاعه اللي هو البارتنر، يا اما ريلاتيف. هم البارتنر والريلاتيف ده هم بيحسوا بيه، هو ممكن يكون نايم فمش حاسس بنفسه. فهو اصلا ديورنج السليب هنلاقي عنده هنلاقي عنده ديورنج السليب هنلاقي عنده هنلاقي سنورنج، هو بيعمل صوت وعنده obstruction. او ممكن يبقى يعني اصعب هو يعمل obstructive sleep apnea، اللي هو خلاص ان هو ما عنده سنورنج بس بيحصل جواه او بيتخلله مجموعه من ابنيك ايميسيس، اللي هو مجموعه من قطاع في النفس، اللي هو عباره عن بقى يحصل عندنا في obstructive sleep apnea. هنلاقي في سنورنج والانترسبريست with apneic episode، يعني هنلاقي انترسبريست with apneic episode، هنلاقي انترسبريست with apneic episode اللي هو بيتخلله مرحله او مراحل من انقطاع النفس. والبيشن بقى في الحاله دي بيفضل يحاول ان هو يتنفس، بيعمل ريسبيراتوري ايفورت. وفي كمان فرق كمان تقول لكم، في حاجه اسمها سنترال كوز وفي حاجه اسمها بريفرال اوبستراكتيف كوز. السنترال بتيجي مره واحده، بيروح يضرب مثلا في مثلا خد دواء او خد مثلا ديبريشن او حاجات كلها، يدخل على الريسبيراتوري سنتر فيحصل مره واحده صدمه من غير اي ريسبيراتوري ايفورت. هنا بقى في الاوبستراكتيف اللي هو بريفرال، من ضمنهم الاوبستراكتيف سليب امنيا، يعمل ريسبيراتوري ايفورت اللي هو عمال ستراجلز، يعمل ستراجلز اوف بريثنج، انه عمال يحاول ان هو يتنفس بس مش قادر. ماشي. ولا برضه عنده هنلاقي كمان عنده ارق، مش عارف ينام، وهنلاقي كمان عنده احلام كوابيس، ويمكن يحصل نكترنال انيوريسيس، اللي عن طريق مثلا في ناس قالوا ان هو دخل خلاص، ان هو لما بيتمنى ان هو يوصل لمرحله الديب سليب، فلما يوصل للديب سليب بقى مش حاسس باي حاجه حواليه، فممكن يعمل نكترنال انيوريسيس. وفي ناس مجموعه قالت ان السي او 2 اصلا اللي زايد في الدم يعمل عندنا فازو دايليتيشن. وفازو دايليتيشن وفازو لا بيعمل عندنا ريلاكسيشن، كمان بيعمل عندنا فازو دايليتيشن ريلاكسيشن للمصل والسفنكتر. ماشي. بيعمل ريلاكسيشن للمصل والسفنكتر. اوكي. بعد كده يعمل نكترنال انيوريسيس. درجة بقى دي هو اصلا ما نامش امبارح، فتلاقيه بقى صحي تاني يوم مقريف ومش حاسس بحد ومش عايز يتكلم مع حد ومفيش تركيز ومصدع الحاجات دي كلها. هنلاقي عنده مورنينج هيدك. ماشي. وهنلاقي عنده كمان امبيرد كونسنتريشن، مش مركز في حاجه. وهنلاقي هايبر سومنس اللي هو عايز ينام، ان هو كل شويه وينام كتير عشان ديته فريجمنتيشن وفريكوينت اراوزل، يعني هو كل شويه ينام مقطع، عشان كده هو بيصحى عايز ينام. ماشي.
كده قلنا ايه الاوبستراكتيف سليب ابنيا. والاوبستراكتيف سليب ابنيا ده حاجه اصلا مهمه جدا دلوقتي. ليه؟ عشان هو بيأثر على حاجات كتير اصلا، من ضمنها الكارديو فاسكولار سيستم والسيميس والسنترال نيرفس سيستم. فبيلاقي بيعمل عندنا ايه في الكارديو فاسكولار سيستم، بيعمل حاجات خطيره. ان هو احنا قلنا بيحصل ابنيا، والابنيا بينتج عنها هايبوكسيا مثلا. الابنيا بينتج عنها ايه؟ بينتج عنها هايبوكسيا. الهايبوكسيا دي بتروح ايه؟ تعمل عندنا فازو كونستريكشن للفيسلز اللي هي بريفرال فيسلز، فتعمل عندنا سيستميك هايبرتنشن. ماشي. وتروح كمان عندنا بالمونري ارتري، فتعمل عندنا بالمونري ارتري سباس، فتعمل عندنا بالمونري هايبرتنشن. والاثنين مع بعض اسمهم كوربالمونال. الكوربالمونال ده هارت اصلا فيلير، يعني بعده بيبقى هارت فيلير. وماشي ممكن يحصل صدمه ديس. ليه بقى؟ ما احنا قلنا كل شويه بيحصل هايبوكسي. لما يحصل هايبوكسي بيزيد الCO2 هيروح يصحي مين؟ الريسبيراتوري سنتر اللي موجود عندنا في السينيس. ماشي. فكل شويه كده ماشي في سايكل، يروح يصحي ايه يحصل ايه؟ يحصل ريسبيراتوري ديفكت، او مثلا مش قادر يتنفس، ابنيه، يصحى عن طريق الCO2. ماشي. ينام تاني، سايكل بقى، سايكل كل شويه لغايه ما يحصل في الاخر ادابتيشن بقى للCO2. يحصل ادابتيشن اوف ريسبيراتوري للريسبيراتوري سنتر للCO2. لما يحصل ادابتيشن خلاص مفيش حاجه تصحصحه، والريسبيراتوري سنتر مفيش حاجه تصحصحه، ويحصل بقى ايه؟ صدمه ديس. ماشي. واكيد هيلاقي في الحاجات اللي حصلت دي كلها كاردياك اريزم. كده احنا خلصنا الايه؟ CVS اللي هو كارديو فاسكولار سيستم مانيفستيشن او كومبليكيشن. هنلاقي بقى ندخل بقى على السيميس. هنلاقي عنده ايه؟ هنلاقي عنده هيديك، ولا عنده فاتيج، ولا عنده مفيش امبيرد كونسنتريشن، ولا عنده كمان ايه؟ دراونس، والحاجات دي كلها مش مصحصح ومش قادر يستوعب اي حاجه. ماشي. دي الكومبليكيشن. ندخل بقى على حاجه تانية اللي هي ايه؟ الانفستيجيشن. كده احنا اتعرفنا على ايه؟ مش واحده حاجه كده. احنا قلنا في الاوبستراكتيف سليب ابنيا اتعرفنا كده على ايه؟ على التعريف بتاعها، ان هو لازم يبقى اكتر من 10 ثواني. ماشي. يبقى تاني حاجه الليتولوجي ان هو نفس السنورينج. والباثوجينيسيس بقى ان هو اشبه السليب ابنيا، ان هو حصل اوبستراكشن بس حصل هنا بقى كومبليت كولابس، والابنيه بتاعتها عملت عندنا زودت الCO2 فراح حفز عندنا الريسبيراتوري سنتر موجود عندنا في CNS فعمل له اراوزل. وقلنا الكلينيكال فيتشر بتاعها، وقلنا الكومبليكيشن. ندخل بقى على الانفستيجيشن. ازاي بقى نعمل انفستيجيشن دي؟ عن طريق ايه؟ عن طريق حاجتين. ماشي. نعمل انفستيجيشن عشان نعرف الدايجنوستيك بروبلم والسيفيريتي، ونعرف كمان السايت والكوز. ماشي. السايت والكوز. نعرف الدايجنوستيك بروبلم والسيفيريتي والسايت والكوز. نعرف بقى السايت والكوز عن طريق ايه؟ مانوفر اسمه مولرز مانوفر. مولرز مانوفر ده عباره عن ايه؟ ده عكس الفلسفه مانوفر. مش فاكرين الفلسفه مانوفر اللي هو الفلسفه مانوفر؟ انا اسفه بس انا تعبانه شويه. الفلسفه مانوفر ده عباره عن ايه؟ كنا واخدينها في ايه؟ اللي هو لما تحصل عندنا ستيكن تيوب بيقفل، بنقول للبيشنت ان هو يعمل اكسبيريشن keeping ايه؟ open closed mouth. يحاول ينفخ بقه كده. المولرز مانوفر بقى عكسها. احنا بنقول للبيشنت يعمل انسبيريشن during closed mouth. ماشي. فيبين بقى، فيحصل بقى كده يوضح الستيب بتاعت الابنيه. وفي نفس الوقت بنكون عشان خاطر نشوف بقى الستيب بتاعت الابنيه والسايت والكوز بندخل اندسكوبيك ابر ايرو اكزامينيشن عن طريق الاندسكوب. ماشي. اندسكوب اهي. ماشي. كده خلصنا السايت والكوز. عايزين بقى نعرف الدايجنوستيك بقى بروبلم والسيفيريتي. هي اي حد هي سيفير عن طريق حاجه اسمها BSG اللي هو بولي سومنوجرافي. والبولي سومنوجرافي ده حاجه مهمه جدا. البولي سومنوجرافي ده حاجه اصلا دايجنوستيك. ليه بقى؟ لانه انت تدخل العيان او البيشنت بمعمل اسمه معمل النوم. معمل النوم ده بيحصل فيه كذا حاجات، بنقيس فيه 7 حاجات، يعتبر 7 حاجات بنقيس فيه اهو. معمل النوم ده اللي هو كده الدكتور مسعد ربنا يبارك له بصراحه. بصراحه جايبه كل حاجه الصوره دي اهو. عندنا بيشنت نايم، ندخله معمل النوم. معمل النوم ده ممكن مثلا ينام 6 ساعات 4 ساعات، يعني وقت معين كده. هنلاقيه بقى بندخل بقى نقيس بقى في الغرفه دي او المعمل ده. بنحط حاجات على راسه عشان نقيس الEEG. بنعمل عندنا حاجه هنا على الاصبع اسمها بالس اوكسيمتري عشان نقيس الاوتو او الاكسجين ساتوريشن. بنحط عندنا حزام هنا على الشيست والابدومين عشان نشوف الشيست اند ابدومين موفمنت. ونقيس كمان عندنا الECG. ونشوف كمان عندنا النيزل اند اورال اير فلو. ماشي. وكمان عندنا بنشوف الAMG اللي هو المصل ديت الBSG اللي هو البوليس لسومنس جرافي.
والسونوجرافي. نقراهم بقى هنا. قلنا بقى المولرز مانوفر ده ليه؟ عشان بيحدد السايت والكوز. ده بيحدد السايت والكوز بتاعت الايه؟ بتاعت الكولابس او الابستراكشن. اللي نقول البيشنت يعمل انسبيريشن during ايه؟ كلوز ماوس. وبحنا كمان بنفس الوقت بنستخدم اندوسكوب عشان نشوف السايت والكوز اللي احنا قلناه، صح؟ نقول تاني ان المولرز مانوفر ده عكس الايه؟ السلمون مانوفر. ده بنقول للعيان عمل انسبيريشن during الايه؟ كلوز ماوس. ليه بقى بنعمل المولرز مانوفر؟ عشان نحدد السايت والكوز بتاعت الكولابس او الابستراكشن. ماشي. وبنستخدم كمان عشان خاطر نشوف الاندوسكوب. وفي ناس كمان بتعمل ايه؟ في ناس كمان بتعمل راديولوجيكال اكزامينشن اللي هو كيفالومتريك اكزامينشن. ان في ناس عندها اكس راي، في ناس عندها سي تي عشان هو الدياجنوز ايه؟ الكوز برضه والسايت في كولابس. يبقى عشان نعمل دياجنوز للسايت والكوز المولرز مانوفر والايه؟ والراديولوجيكال اكزامينشن. عشان نعمل بقى الدياجنوستيك بقى ايه؟ دياجنوستيك بروبلم والسيفيريتي. نعمل اللي هو البي اس جي اللي هو بوليسونوجرافي عشان نقيس ايه؟ الاوفر نايت اكتيفيتي اللي هو الاي جي والاي موفمنت والاي سي جي والبالس اوزيمتري اللي هو الاوتو ساتوريشن والاورال اند نيزل اير فلو والتيب ريكوردنج اوف ايه؟ سنورنج. وكده عشان برضه السنورنج عشان ندخل عشان نشوف سنورنج برضه. ماشي. كده خلصنا الانفستيجيشن وخلصنا نقسمهم عن طريق السايت والكود وايه؟ والدايجنوستيك بروبلم والسيفيريتي. ماشي. التريتمنت بقى في عندنا حاجتين وايه؟ عندنا حاجتين، يا اما ميديكال واما سيرجيكال، وده احنا عارفينه. ميديكال بقى هو عندنا بيبقى احيانا الراجل ده راجل تخين وبياخد الكحول وبيشرب سيرتس. مش شرط يعني ان هو ده كله يتجمع في شخص واحد، بس بيبقى ايه؟ السيفيرتي اصلا بتزيد في الناس الايه؟ الاوبيسيتي. وكمان عندنا الكحول وسيداتيس. فالميديكال تريتمنت اصلا هو لايف ستايل تشينجز. هنغير اللايف ستايل بتاعه. هنقول له هو اوبيز، هنقول له مثلا ويت ريدكشن. هو بيستخدم الكحول والسيداتيس، هنقول له افويد الكحول والسيداتيس عشان خاطر اصلا هي بتعمل ايه؟ هي بتعمل تقلل التون، ماسل تون. فهتدخله في حاجات يعني مش مستاهله حياتك تعمل كده. مش مستاهله ان انت تموت نفسك عشان خاطر تشرب الحاجات دي. حياتك اهم. ماشي. هنقول كده هو برضه هنوعيه ان هنغير حياته كلها اللي هو لايف ستايل تشينجز. ماشي. فهنقول له قلل وزنك عشان تقدر تعيش، مش عشان بس خاطر مثلا تعرف تنام. ده اقل حاجه كمان عشان الوزن ده بيودي يعمل حاجات لا حصر لها. ماشي. وكمان عندنا قلنا الويت ريدكشن، قلنا الافويد السيداتيز والالكحول. وكمان عندنا نقول له ايه؟ ما تنامش على ظهرك، ما تنامش في حاله السوين، علشان في حاله السوين كل حاجه بتمشي ناحيه الجرافيتي فتنزل لورا فاحنا بدأ اوبستراكشن الاير واي. لا، هنقول نام على لاترال بوزيشن. ماشي. كده احنا خلصنا اللايف ستايل. هنقول بقى ايه؟ ندي شويه حاجات كده برضه. نقول مثلا ايه؟ خد البروتريبين ده انتي ديبريسنت اللي هو ما بيدخلش المريض في حاله ديب اسف ما بيدخلش المريض في حاله الديب سليب، فما بيحصلش فيه ايه؟ ابنيا. ماشي. تاني حاجه هنعمل له ايه؟ هنعمل سباب. ايه سباب ده؟ سباب ده عباره عن جهاز او باب عامه. ده عباره عن الجهاز ده عباره عن ايه بقى؟ هو ده جهاز. استنى. ده جهاز، بسم الله الرحمن الرحيم. ده جهاز اسمه ايه؟ اسمه pump pressurized air او positive airway pressure. ده هو الجهاز. ماشي. عبارة عن ايه بقى الجهاز؟ يعني عبارة عن البامب وفي ايه؟ مسارة كده او انبوبة بتتصل هنا بهول وبحاجة كده بتدخل ايه؟ بتضخ الهواء للبيشنت عشان يقدر يتنفس. فالبامب بريشرايزد اير ده عبارة عن 3 مستويات او 3 حاجات، يا اما كونتينوس، يا اما باي ليفل، يا اما ايه؟ قلنا عندنا يا اما كونتينوس، يا اما باي ليفل، يا اما اوتو. يا اما ايه؟ قلنا عندنا يا اما كونتينوس، يا اما باي ليفل، يا اما اوتو. يا اما اللي كونتينوس اسمها ايه؟ اسمها سي باب. الباي ليفل بي باب. الاوتو اللي هو اي باب. ماشي. فعندنا سي باب ده كونتينوس، يعني هو شغال دايما بيضخ كل شويه يضخ. فهو بقى المريض بيلاقي بقى مشكله في ايه؟ ان هو مش عارف يعمل اكسبيريشن. كل ما يجي يعمل اكسبيريشن هلاقي في بريشر بيعكسه، مش عارف يعمل اكسبيريشن. الباي ليفل بقى هو احسن شويه. ليه؟ عشان في مرحله الانسبيريشن في مرحله اكسبيريشن، فهو بياخد في الانسبيريشن بيعمل انسبيريشن، في اكسبيريشن بيديله فرصه ان هو يعمل اكسبيريشن. الاوتو بقى هو بقى بيقيس بقى نفسه حاجه، يعني ايه؟ حاجه كده هاي كواليتي، بيقيس بقى البريشر نفسه.
فلو لقاه منخفض يدي انسبيريشن، لو لقاه حلو ما يديش. المشكله في الجهاز ده، المشكله الجهاز ده جميل بس المشكله في ان هو غير مريح. شوفي الراجل البيشنت نام ازاي، مش مرتاح، ما يقدرش يتحرك الناحيه التانية. لا ومش اصلا ما بيعرفش ينام، بس يعني الحمد لله. اقول لك ايه، يقول لك ان الحمد لله ان هو ايه، ان هو وصل للمرحله دي ان هو عارف ينام حتى. يبقى عندنا في حاجه اسمها سيباب اللي هو continuous positive air way pressure، ان هو kept overnight to prevent الفرنجل collapse. prevent pharyngeal collapse. ماشي، فهمتوها؟ قلنا عندنا 3 مستويات، في حاجه اسمها continuous، في حاجه اسمها high level، في حاجه اسمها ايه auto. كده خلصنا الميديكال تريتمنت. ندخل بقى على السيرجيكال ايه، على السيرجيكال تريتمنت. السيرجيكال تريتمنت ده هنعالج الكوز. احنا قلنا عندنا في حاجه اسمها نيزل، في حاجه فيها نيزل ايروي اوبستراكشن، في حاجه اسمها فرنجل. ماشي، فاحنا لو في حاجه في النيز عمل اوبستراكشن، مين ممكن مثلا اوبستراكشن البليفويد، عمل بليفوكتومي، ادينويد نعمل ادينكتومي. ماشي، في مثلا السبتم، في ديفيجن السبتم، او مثلا حصل اي حاجه فعمل سبتوبلاستي. ماشي، او مثلا نعمل ريدكشن ايه الهايبرتروفايد تريبنيتس. ماشي، كده خلصنا النيز على مستوى النيز. ندخل بقى على مستوى البلاتل بقى دي عمليه صعبه شويه، عشان بقى احنا عايزين نوسع المكان ده كله. فاحنا بنعمل بقى بنقطع اليوفيلا اللي هي اليوفيلا والسوفت بلات، وكمان عندنا تونسل. بنقطع ده كله، بنقطع القرش. ماشي، بنقطع ايه، بنقطع القرش ده كله. استنى كده لو لقيت صورة، في صورة هنا، معلش عشان بس اوضح لك بس هو بيقطعوا ايه. ما هحاول انزلها ان شاء الله، هديها المي وان شاء الله تنزلها. فالبلاتال السيرجري دي بقى دي عباره عن ايه؟ ديت عباره اسمها عمليه، اسمها السيرجري نفسها اسمها يو تريبل سي تريبل بي، يو تريبل بي اللي هي يوفيلو بلاتو فرنجيو بلاستي. اللي هو بيحصل بقى بيعمل يقطع اليوفيلا والسوت بلات والستين، يا اما عن طريق القطع العادي اللي هو الانسيجن، يا اما عن طريق الايه، يا اما عن طريق الليزر. ويفضل بالليزر لان الليزر ايه بلاد اللي هو ايه ما يعملش بلاد. ماشي، وقلنا بنعمل ايه من بيزيد الرضا اسفه. بيحب عندنا ايه السوفت بلات واللاترال فرنجل وول، وعندنا ايه البلاتين تونسل. كده احنا خلصنا ايه النيزل. قلنا عندنا اي حاجه سبب عامله نيزل اوبستراكشن، وبعدين نعمل عندنا عمليه اللي هي يو تريبل بي. او ناحيه بقى الانتيرو مانديبل، احنا قلنا من ضمن الاسباب بتعمل عندنا انتيرو الابستراكتيف سليب ابنيا، اللي يبقى عندنا ايه ماكروجناثيا. فيبقى عندنا عايزين المانديبل اللي احنا ندخل المانديبل قدام، عندنا انتيرو مانديبل ايه ادفانسمنت. فمن ضمن الاكيد ده اللي هو الجهاز ده بيشد كده بس ده في جهاز ده بنثبته تحت كده، بنحاول نشد المندبل ده لقدام، بنثبته فوق، وفي هنا بيشد لورا لبره المندبل ده لبره. يعني ايه حاطين اهو، بيحاول يشد زي المندبل ده موجود هنا كده. ماشي، وعندنا مثبتينه تحت عشان يشد المندبل لقدام. مش عارفه اتخيل لكم ازاي بصراحه، يعني هم احنا مثبتينه فوق وتحت، وعاملين كل البريشر ان هو يزق لقدام كده، يزق المندبل لقدام. وفي منه ده اللي هو بيحاول برضو يشد الايه، يشد الطنج لقدام اهو. هلاقي هنا كان قافل، فبعد الايه، بعد البتاع ده، بعد الانتيريور مانديبولار ادفانسمنت ايه تحول تاني، وبعد ما يمشي براحته اللي هو دخل المندبل ايه لقدام. دي صورته. ماشي، قلنا عندنا البلاتو سيرجري خلصناه، والانتيريور مانديبولار في حاله ايه احنا هنعمل بول للتانج فورورد، في حاله المايكرو ايه ناتيا. ماشي، بسم الله الرحمن الرحيم. بقى احنا خلصنا وعملنا وصلنا كل حاجه، ادينا له ميديكال تريتمنت ما نجحش، عملنا سيرجري ما نفعش، خلاص احنا وصلنا بقى لمرحله احنا لازم بقى نحافظ على ايه اللي هو ما تبقى منه، اللي هو لازم نحافظ على الاسبريشن بتاعك بس. هنعمل عندنا تراكيزم. تراكيزم ده عباره عن ايه، ان احنا نفتح فتحه في التراكيه، نعمل ايه تو باي باس ده اوبستراكشن. دي اصلا لاست ريسورت، دي بنلجأ لها في اخر حاجه خالص، اللي هو severe cause with no other ايه option.
لا في حالة السيفير كود خاص اللي هو خاص حاجة الأمنية مش عارف يتنفس واحنا في obstruction رهيب، فاحنا بقى بنفتح له عشان يحصل ايه؟ يتنفس. دي اصلا سيفير كيس وحاجة خطيرة اصلا مش سهلة. وفي معلومة مهمة جدا بقى اللي هو ايه؟ بيقول لك الأوبيزيتي the most common cause in the adult. Obesity is the most cause of the snoring in the adult. Obesity the most common cause ايه؟ السنورنج في الأدلت. إيه وكمان عندنا في الشهر ده ايه مين most common cause اللي هو عبارة عن adenotonsillar hypertrophy. adenotonsillar hypertrophy ده في الايه؟ في الجذع هنلاقي عبارة عن اللارج للادينويد والتونسيلر دي بتعمل عندنا snoring في الشجر. ماشي المعلومة ديت مفهومة يعني مش مستاهلة بصراحة. اللي هي قلنا عندنا obesity تعمل ايه؟ تعمل سنورنج في القطر most common cause snoring in القطر. ايه بقى الادينوتونسيلر هايبرتروفي is the most common cause of the snoring in the ايه؟ in the child. كان خلصنا السنورنج والobstructive sleep apnea. ندخل بقى على ايه؟ على الحاجة اسهل حاجة اصلا اللي هي الادينويد. الادينويد حاجة تافهة جدا ان شاء الله وهتخلص على طول. الادينويد بقى عبارة عن ايه؟ دي عبارة عن هايبرتروفي للفرنجيال تونسل. ده هايبرتروفي ايه؟ الفرنجيال تونسل. الفرنجيال تونسل هي اسمها ايه؟ بالعربي اسمها اللحمية. لازم تعمل ايه بقى؟ لازم تعمل sufficient to produce symptoms. يعني ما نسميش ان اللحمية كبرت ان هي خلاص لازم نعمل عملية. مثلا لان اللحمية كبرت لا خلاص بقى نعمل عملية بقى ده لازم. لا مش لازم احنا نقرر ان احنا نعمل عملية او لا، او نسمي ده ادينويد او لا، اللي هي تبقى عندنا sufficient to produce ايه symptoms. لازم تعمل symptoms عشان خاطر نسمي دي ايه ادينويدز. ولازم نسميها ادينويدز مش ادينويد علشان اللي هي كذا فراجمنت، ان هي مش ادينويد واحده، ان هي كتير اصلا كذا قطعه. واحنا قلنا فوق ان الادينويد والتونسيلر هايبرتروفي الموست كومن كوز اوف سنورينج. هنا برضو الادينويد موست كومن كوز اوف ايه؟ نيزوفرنجيال سونينج. ماشي. والادينويد بتيجي نشوفها دايما في الاطفال، بتيجي عندنا في الايج في تشيلدرن. الاسباب السبب اما تكون اصلا فيسيولوجيكال ان اصلا الادينويد بتبقى موجوده اصلا كبيره في الاطفال من ناحيه من سن 3 ل 8 سنين، ويحصل لها بقى ايه؟ بتقل تبقى اتروفايد ايه في البيبرتي. مش دي ايه؟ دي فيسيولوجيكال. باثولوجيكال بقى حصل كل شويه الانفكشن اللي هو ابر الكورنت ابر ريسبيراتوري انفكشن. دي بتعمل بقى ايه؟ بتعمل ادينويد. اسف. ماشي. دي الجهاز هنشوفها السيمتومز بتاعت الادينويد. السيمتومز بتاعت الادينويد بسم الله الرحمن الرحيم. الادينويد بقى بتعمل ايه؟ احنا خدنا قبل كده في النوز ان الادينويد بتعمل عندنا bilateral nasal obstruction. فbilateral nasal obstruction معاها ايه؟ مع bilateral nasal obstruction مع bilateral nasal discharge. bilateral nasal obstruction ده بتعمل ايه بقى؟ هلاقي عنده snoring obstructive sleep apnea. ماشي 4 اسم. ماشي snoring obstructive sleep apnea snoring obstructive sleep apnea. تالت حاجة difficult suckling in infant مش عارف يتغذى. ورابع حاجة اللي اسمها ايه؟ rhinolalia closa اللي هي speech hyponasality. rhinolalia closa speech hyponasality. وصلنا في الان والايه والان كنا واخدينها قبل كده. ماشي. البايلاترال نازل تشارج بقى هتبقى بس الفيتشرز دلوقتي وندخل عندنا البايلاترال نازل تشارج. احنا قلنا عندنا نتيجه الاوبستراكشن يبقى عندنا ايه؟ ميوكو او ميوكوبيرنت تشارج. نتيجه الاوبستراكشن الاوبستراكشن ده الميوكو او ميوكوبيرنت تشارج يبان ورا من البوستيريور نازل على يد ايه؟ جامي ايكوايت اللي هو شبه صفار البيض. اللي هو ايه؟ الميوكويد يبقى شبه صفار البيض قصدي بيض البيض اللي هو الزلال البيض بيبقى لازق كده وتخين. ماشي. فالزلال ده بقى بينزل تحت اللانكس بيعمل لانجيسمس ايه؟ راديولس. يعمل لانجيسمس راديولس. الجسمس راديولس بقى لما يجي عندنا التشارج يجي بقى عندها بيعمل ايه؟ لانكس ريفلكس اللي هو الكف. بيعمل عندنا ايه؟ اكسترنال كف. كلهم مش هتفهم عن بعض. ماشي. يبقى عندنا قلنا عندنا bilateral nasal obstruction بيعمل معاها 4 اس اللي هي snoring obstructive sleep apnea difficult suckling in child. كمان اخر حاجه اللي هي اسمها ايه؟ speech hyponasality اللي هو rhinolalia closa. قلنا مع الاوبستراكشن يبقى عندنا الشارج ده يبقى عندنا شبه الجامي ايكوايت يبقى ميوكو او ميوكوبيريولانت يبقى عامل ايه؟ نوع كمان للجسمس ايه؟ راديولس. ويجاس اندستري ديستربنس الحاجات دي كلها. مش قادر ياكل بقى واللوس اوف ابيتايت ومورنينج فيمتاس الحاجات اصلا مش مؤكده. الادينويد سويتشز بقى دي اصلا ده اهم حاجه. هنلاقي جاي بالشكل ده طفل في جاي
فتح بقه، عنده هنا نيزل نارو بينشد anterior nostril، نارو بينشد anterior nostril. وهنلاقي كمان عندنا فتح بقه، وهنلاقي الماوس بتاعه بيبقى دراي، وعنده هنا الابر ليب بيبقى شورت، وعندنا هنا السنترال انسايزر بيبقى بروميننت، بيبقى باين. وعندي هنا ريتراكتد الماندبل اهو، راجع لورا شويه. ماشي، ده هنشوفه مره كمان. هنشوفه قلنا عندنا هنلاقي bilateral nasal obstruction وbilateral nasal discharge، وهنلاقي كمان عندنا adenoid fetches. كده خلصنا. جينا السيمبتومز. عايزين بقى نعمل ساينس بقى، عايزين نتاكد احنا كدكتور هنعمل ايه عشان نتاكد. هنعمل بوستيريورونوسكوبي عشان نشوف من ورا، بس بقى البوستيريورونوسكوبي دي بس البوستيريورونوسكوبي دي حاجه هي حاجه حلوه في حاجات كتير، بس هي بتبقى صعبه. ليه بقى؟ شايفين ساعه ما قلنا فوق ان البوست نيزل هنلاقي فيه الجامي ايج وايت ميوكوبيريلانت شارج. فالجامي ميوكوبيريلانت جامي ايج وايت ميوكوبيريلانت شارج ده بيغطي على الادينويد، فاحنا مش عارفين نشوف الادينويد، بتبقى صعبه ان احنا نشوفها. ماشي. في حاجه تانية اسمها ديجيتال بالبيشن. ديجيتال بالبيشن ده الدكتور بقى بيعمل بيدخل صبعه ديورنج الانتر اوبراتيف، ديورنج العمليه، عشان يحس اللحميه. بس الحاجه دي اصلا بتبقى اسمها كونديم، حل اصلا ما عادش يعملوها، بتبقى عشان هي اصلا بينفول وحاجه غير ادميه، بتبقى صعبه جدا يعني بصراحه. بعدين اخر حاجه اللي هي اهم حاجه اصلا، اللي هي اندوسكوبيك اكزامينيشن. هي مور دايجنوستيك، والاندوسكوب ده عباره عن فرنجوسكوب اللي هو فليكسبل يا اما ريجيد. ماشي. هذا دلوقتي في السكشن كده احنا فهمنا ان الساينس اهم حاجه دايجنوستيك هي الاندوسكوبيك اكزامينيشن. نعمل انفستيجيشن اللي هو الاكس راي. نعمل انفستيجيشن عن طريق الاكس راي، هيبين لنا بقى هيبين لنا السوفت تيشو اللي هو الادينويد، زقه الاير واي، فعامله نارو اير واي، دي برضو دايجنوستيك. ماشي. ندخل بقى على الكومبليكيشن اصلا تلاقيها كلها قايلينها. احنا قلنا عمل obstructive bilateral nasal obstruction، فيعمل عندنا سنورنج وسليب ابنيا. ماشي. قلنا بقى سنورنج وسليب ابنيا والكلينيكال بوستشر بتاعها during day و during night والكومبليكيشن بتاعتها. ماشي. ندخل بقى على المهم. هيحصل ديسندي انفكشن، هيبعت للستيكن تيوب اللي جنبه هتودي للاير، صح؟ واخدينها كده ستيكن تيوب هتودي للاير، فيعمل عندنا اوتايتس ميديا وسكريتوري اوتايتس ميديا، صح؟ بعدين بقى يروح ينزل اللي فوق ولتحت. هو موجود عندنا في موجود عندنا في الراينات في الادينويد، موجود عندنا حد فاصل. هتدخل بقى عندنا النوز، تعمل عندنا الرايناتس. تدخل الساينس، تعمل عندنا ساينسايتس. تنزل تحت للفرانكس واللانكس، تعمل عندنا فرنجايتس ولارنجايتس برونكايتس. ماشي. بعدين بقى تدخل بقى تعمل اهم حاجه اللي هو الادينويد فيتشز. هنلاقي الطفل جاي لنا نوز بينشد نوسترل، نارو بينشد نوسترل، ماوث اوبن اللي هو دراي ماوث اوبن، دراي اوبن ماوث عشان هو فتحه في الميكوزا نشفت، شورت ابر ليب، protruding upper incisor. هنلاقي الانسايزر من كتر ما احنا فاتحينهم هنلاقي عنهم بروترود طالعين لبره. ماشي. وهنلاقي هاي ارشد بلد، هنلاقي هاي ارشد بلد اللي هو اصلا احنا مولودين بهاي ارشد بلد، بس اليمين اللي بيحول الحاله الطبيعيه اللي احنا فيها لغايه دلوقتي التانج. فاحنا طول ما التانج مقفول، طول ما بقنا مقفول والتانج لامس البلد بيساعدها بقى ان هي توصل للمرحله اللي احنا فيها دلوقتي. فهو الطفل اصلا دايما فاتح بقه، فهو اللسان مش هيلمس البلد، فدايما هيفضل على الحاله الطبيعيه اللي اتولد بيها اللي هو هاي ارشد بلد. ماشي. اللي هو هاي ارشد بلد. ويحصل ريسينج للمندوب، هنلاقي المندوب يرجع لورا، وهنلاقي فيش فيس اديوت، هنلاقي شكله كده باين عليه بصراحه، بيبان عليه قوي. تريتمنت بقى هنعمل ادينوكتومي، بس قلنا لازم ان اصلا من اول نقول اصلا ان دي ادينويد، ان لازم تعمل عندنا سيمبتومز، لازم تعمل عندنا سيمبتومز، ولو في برضه كومبليكيشن. ماشي. ندخل على اهم حاجه وسهله جدا والله، لو كنت لو ذاكرت السيلكتومي فبالنسبه لكم الادينوكتومي دي ولا اي حاجه. ماشي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. في الادينوكتومي دي عمليه هي وسط، يعني ولا هي صعبه ولا هي سهله، بس هي تحتاج برضو انديكيشن وحاجات كتير قوي. الادينوكتومي ده عباره عن اكسجن اوف هايبرتروفايد فرنجل تونسل، اللي هي بنعمل اكسجن للادينويدز. الانديكيشن بقى ان احنا عندنا هايبرتروفايد وفرنجل تونسل sufficient to produce symptoms او عملت complication. لازم كده، لازم نقول ان هي produce symptoms او complication. ماشي.
كونترا انديكيشن شبه التنسلكتومي بالظبط. واحد جاي عندنا في حاجات لوكال في حاجات جنرال سيستم. عندنا الكونترا انديكيشن. الكونترا انديكيشن بقى في حاجات ايه شبه التنسلكتومي بنعملها شبه التنسلكتومي على طول. ان احنا اول حاجه في حاجات لوكال كونترا انديكيشن اللي هي في حاله الاكيوت ابر ريسبيراتوري انفكشن ما ينفعش نعمل عشان نعمل ايه تو افويد البليدنج اند انفكشن ان للوند. تاني حاجه في حاله الكليفت بالت ليه بقى؟ عشان تو افويد الاجرافيشن اوف ذا فيلو فارنجيال انكومبتنس اللي هو الاكل يدخل في الايه في النوز وكده يعني. because the adenoid assists in close of the velopharyngeal sphincter in case of soft لا. هي اصلا سبحان الله ربنا عاملها يعني سبحانك يا رب يعني هي موجوده وفي نفس الوقت عامله قافله الكليفت بالت فليه نشيلها؟ ما هي سبحان دي بقى اللي هي لوكال كونترا انديكيشن. في السيستم بقى الناس عندها بليدنج تندنسي اللي هي في حاله الايه اللي هي حاله الهيموفيليا او البربر عشان نتجنب البليدنج. الناس مثلا ان كنترول سيستم ديزيز الانيميا والدايابيتكس برضه عشان نفيد برضه الايه الكومبليكيشن بتاعتهم. احنا هنستخدم بقى هنا جنرال انستيزيا تكنيك. هنعمل ايه؟ هنعمل بقى الادينويد. احنا اصلا بنعمل العمليه دي بصيت ايه حاجه اسمها الكيريت. الكيريت ده هو ايه اللي هو الحفار او معرفش بصراحه بالعربي اسمه اللي هو الايه اللي بينحت الحاجه اللي بتشيل مره واحده كده. فالكيريت ده هندخله عن طريق الايه اللي behind the soft palate into the nasopharynx. ندخله من ناحيه السوفت بالات into ايه nasopharynx. نعمل بقى شيف للادينويد ماس مره واحده كده. نعمل بقى insert الباك لمده 15 دقيقه وبعدين نشيلها عشان لو في البلاد بتبني على الوضع عندنا انهاليشن لايه للبلاد والفوميتاس والحاجات دي كلها ماشي. تالت حاجه نعمل observational برضه للساين بتاع الاوبستراكشن عشان نشوف مثلا سترايدر او في ساينوز والحاجات دي كلها. رابع حاجه اللي هو برضه نعمل observational sign of bleeding نشوف مثلا البالس ريت نشوف برضه البلاد بريشر الحاجات دي كلها في مثلا فوميتاس في دارك بلاد والحاجات دي كلها ماشي. هي شبه برضه ايه تنسلكتومي ماشي. قلنا الكومبليكيشن بتاعت الجنرال انستيزيا اللي هي عباره عن ايه انافلاكتيك اللي هي عباره عن انافلاكتيك شوك يعني زي مثلا الحاجات بتاعت الجنرال انستيزيا العاديه كان انافلاكتيك شوك الكاردياك اريست الحاجات دي. ريسبيراتوري بقى اوبستراكشن برضه سينار تونسيلكتومي مثلا عن طريق مثلا الانتيبيشن بتاعت اللارنجال سبازم مثلا عن طريق حصل عندنا ايه عن طريق التيوب حصل فيها سبازم حصل نتيجه سبازم او مثلا عندنا حصل ايه فولينج باك اوف ذا تانج مثلا حصل انهاليشن للفورم بودي اللي هو عباره عن كلوت او ايه فوميتاس. يبقى قلنا الكومبليكيشن تبقى شبه الايه شبه التونسيلكتومي يا اما من ناحيه الجنرال انستيزيا هيبقى عنده انافلاكتيك شوك وكارديك اريست او من ناحيه ريسبيراتوري اوبستراكشن بيبقى عنده ايه اللي هو مثلا حصل عندنا انتيبيشن اسمها ايه اللي هي اسمها استغفر الله اكستيبيشن اوبستراكشن السبازم اللي هو مثلا احنا عشان انتيبيشن حصل سبازم مكانها او مثلا عمل فولينج ايه باك اوف ذا تانج مثلا حصل برضه فورين بوت احنا مثلا بلعنا بلاد كله مثلا فوميتاس كده ماشي. هيموريدج يعني الهيموريدج بقى عندها 3 انواع يا اما برايمري هيموريدج يعني لسه حالا اللي هو وانا في العمليه لسه during ايه اوبريشن رياكشنري مثلا بعد ما خلصت الجنرال انستيزيا لما راحت حصل بقى رياكشن نتيجتها اللي هو بعد ساعتين افتر الاوبريشن ماشي. سكندري بقى اللي هو بعد كام يوم من العمليه. البرايمري بتبقى في الكوز بتبقى مشكلتين يا اما في مشكله الكوز يا اما سبب نتيجه الجراح يا اما سبب من المريض بقى اللي هو مثلا ايه ما قلناش مثلا ان هو عنده بليدنج كنسي وده برضه غلط من الدكتور ان هو اصلا ما عملش تشيك قبل ما عمل اللي هو الاناليسيس بتاعه وعمل الاكزامينشن وعمل كل حاجه والتحاليل بقى المطلوبه كله وغلطان اصلا البلاد ايه الدكتور البيشنت يبقى عنده ايه بليدنج تندنسي او اور during acute infection والدكتور برضه غلطان في الحكايه دي ان هو ما اتاكدش. تاني حاجه السيرجن ان هو عمل مثلا مع incomplete removal of adenoid عمل عندنا او مثلا عمل injury للpharyngeal muscle over ايه due to over correlation اللي هو محش الادenoid كلها فعمل بليدنج الجزء اللي ما اتشالش او مثلا عمل injury للمسل فبرضه عمل بليدنج ماشي. دي كله احنا جوه العمليه during operation. رياكشنري بقى بعد ما قلنا العمليه مثلا من ساعتين اللي هو احنا خلاص اللي هو اصلا في الجنرال انستيزيا عندنا هايبوتنشن تلاقيها مره واحده العين ده ضغطه عالي واصلا بيحصل عندنا كلوت على سطح الايه اهي بيحصل عندنا ايه بيبقى زي فيها ناس ايه البلاد فيزلز وعندنا هنا الايه كلوت على سطح البلاد فيزلز
فعندنا اول ما الضغط عالي الدم مش اهو، الدم مش ماشي في البلد فيزل، فحصل مره واحده طير الكورت دي ماشي، فالدم بقى انتشر بقى في كل حته ماشي. ديسلوجمنت اوف بلاد كلوت نتيجه ارتفاع ضغط الدم ماشي. سكندري بقى هيموريدج. سكندري ممكن تيجي بعد 24 ساعه من العمليه، في مثلا بين اليوم الخامس او العاشر. دي ليه بقى؟ اصلا بعد العمليه بيبقى البلاد فيزلز اصلا بيبقى فايبل، بتبقى ضعيفه جدا، فاي ووند انفكشن اي سلافج في الفيزل والتشو بيعمل مشكله، بيعمل بليدنج اصلا بسرعه عشان هي بتبقى اصلا ضعيفه لسه ماشي. نعملها بقى ازاي؟ نعالج بقى الموضوع ده ازاي؟ ما احنا لسه في العمليه هتبقى عندنا بوستيريور نزل ريباك للنيزوفارنكس وريموف الريمننت، نكمل الريمننت تحوشها عشان توقف البليدنج، او نعمل بقى نحط بقى نزل باك بقى ورا. في بقى في حاله الرياكشنري هندخله تاني عمليه، نحط له برضه بوستيريور نزل باك اللي هو ريباك برضه النيزوفارنكس، ونحط له بقى بازو كونستركتور نيزل دروب اللي هي بقى في حاله بقى السكندري. انا بس يبقى انتبيوتيك، بس يبقى انتبيوتيك خاطر حصل عندنا انفكشن. هنا برضه عندنا فازو كونستريكتور نيزل دروبس، وعندنا افيزير فيل ان لو حصل عندنا فيل نحط عندنا انتيبيور اسفه. قلنا عندنا حصل عندنا دايركت انفكشن، فدي انفكشن هنديله انتيبيوتيك ماسيف انتيبيوتيك. وعندنا برضه كمان عندنا فازو كونستريكتور نيزل دروبس عشان برضه تتحكم شويه. ولو ما ينفعش خالص هنديله هنديله انفتابل بالون او بوستيريور نيزل باك. فاحنا هنعمل هنا ريباك للنيزوفانكس، ونورد هنا ريباك للنيزوفانكس. احنا بقى لو في حد في خالص هنعمل انفليتابل بالون اللي هو بوستيريور نيزل باك مش سيرجيكال بقى. ممكن برضه يحصل عندنا هيموج، ممكن يحصل عندنا كومبليكيشن نتيجه الجنرال انستيزيا او نتيجه الاوبستراكشن او نتيجه الهيموج، ويحصل نتيجه السيرجيكال تروما، ويحصل نتيجه يحصل انجري تيث، يحصل انجري سكند تيث، يحصل اوتيتس ميديا، انجري السوفت بات، فيحصل عندنا سبيتش هايبر نيزاليتي، يحصل عندنا نيزل ريجيرج اوف فلويد، يحصل من انجري فرنجل ماسل، فيعمل عندنا اللي هي برايمري هيموريدج ماشي. وانجري الاطلس اطلس فيرتبري نتيجه الاوفر اكستندد هايبر اكستنشن اوف نيك. احنا اصلا لما نعمل عمليه بنخلي المريض نايم مستوى جسمه، مستوى راسه مستوى جسمه، اللي هو على عكس التونسيلكتومي بنخليه فليكسد، على عكس التونسيلكتومي بنخليه كده ماشي، بنخليه كده ماشي. مرسم فين اسف عكس التونسيلكتومي بنخليه كده. ليه بقى؟ عشان نشوف التونسل، على عكس الادرينال هنا بنخليه في الصباين ده علشان الفرتبري اصلا تحت على طول، الفرتبري هنا فلو عملنا الكريتج ده هنشيل الفرتبري، فكده عورنا الفرتبري، يحصل عندنا نيورولوجيكال ديس اوردر. الهارد انفكشن بنعمل عندنا انفكشن ووند، ويحصل عندنا ليتروفارنجال ابسيس، ويحصل عندنا برونكايتس او برونك نمونيا اللي هي عباره عن انفكشن او ووند انفكشن، بيحصل عندنا secondary hemorrhage incomplete removal primary post operative hemorrhage مش عملناهاش، بس ان primary hemorrhage او resistance of symptoms اللي هي ما عملناهاش، فلسه برضه السبت موجود، مش هتتحل لما نحشها كلها. يا اما لو حشنا اللي هي سيبنا ريمننت هيحصل بليدنج، وهتفضل برضه عندنا السيمتوم لسه موجود. يبقى قلنا عندنا الكومبليكيشن، يا اما كومبليكيشن نتيجه الجنرال انستيزيا، يا اما نتيجه الريسبيراتوري obstruction، يا اما نتيجه الهيموريدج، يا اما نتيجه السيرجيكال تروما، يحصل عندنا اي حاجه من اللي فوق ده اللي هو عباره عن يحصل عندنا انجري تيت او انجري ستيكن تيوب او انجري سوفت بلد او انجري يحصل عندنا نيزل اركيرج ممكن مثلا عندنا المصل، ممكن مثلا عندنا يحصل انجري انفكشن اللي هو ووند انفكشن او ريتروفارنجال ابسيس، مثلا انكمبليت ريموفال بيحصل عندنا اللي هو انكمبليت، بيحصل عندنا برايمري هيموريدج، او يحصل عندنا ريزيستنس اوف سيمبتومز. اخر حاجه بيقول لك بقى adenoid is the most common cause of snoring and eustachian tube obstruction in the children. قلنا كمان adenoid the most common nasopharyngeal nasopharyngeal swelling ماشي. يبقى انا adenoid معلم 3 حاجات: snoring و eustachian tube obstruction و nasopharyngeal swelling. الاثنين الاولانيين snoring و eustachian tube obstruction تيجي عندنا في الشيلدرين and في الادلت عن طريق snoring اكون كود اللي هو obesity، والنيزوفارنجال سويلنج برضه بتبقى عن طريق الادينويد. وكده الحمد لله خلصنا المحاضره، وشكرا جدا على حسن استماعكم،
وفرحانه جدا ان انا شرحت معاكم المحاضره دي، وفرحانه اصلا ان ضميت تيم ايزي از بوسيبل، واتمنى اصلا ان المحاضره تعجبكم وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.